سلام فتيات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ اش تعاودوا؟ نتمنى تكونوا لاباس عليكم، تكونوا بخير. واش مبروكه؟ اش وجدتوا شي رمضان؟ وجدتوا شي شباكيه، شي بريوات، شي مسمن في الفريغو؟ انا الصراحه ما وجد حتى شي حاجه، لان اصلا سلو الشباكيه وداك الشيء ما عندناش معاه. داك العام صايب عرفتي شحال صايب ديال سلو، والله الا كله هو كله هو لحتو، الله يسمح ليا. لا انا لا راجلي تحت فينا ما تياكل هذاك الشيء. المهم اليوم غادي يكون فلوق جديد ان شاء الله. غادي تدوزوا معايا هذا النهار، دوزوا معايا النهار كامل. دابا انا واحد شويه غادي نخرج، حيت دايره مع واحد البنت كدير هذا الشيء ديال البحث، دايره واحد البحث على المهاجرين، الناس اللي مهاجرين. و قالت لي عفاك الباطني بغات دير معايا ان اونتروتيان، قلت لها واخا. وداكشي علاش غادي نمشي نتلاقى انا وياها. من بعد غادي نتلاقى مع واحد المتابعه ديالي، غادي تجي عندي مسكينه من فرنسا، هي ساكنه في فرنسا. غادي نتلاقى انا وياها من بعد، و خليكم تشوفونا اشنو غادي نديرو. المهم دابا غادي ندير واحد شويه ديال الماكياج. بديت ببيبي كريم، غادي ندير غير البيبي كريم، ما غاديش ندير فون دو طون. هاد البيبي كريم راه كنت وريتها لكم في الفيديو ديال الماكياج ديال الربيع. الصراحه زوينه، انا صراحه عجبتني، ديال بورجوا، كتعطي واحد ليفي تري ناتوريل، وما ما كتخرج لا حبوب لا والو. صافي هنا كملت لو طان ديالي، درت لونتي سيرن شويه ديال الفراجو وصايبت حجباني. كنت قلت لكم في الفيديو الواحد، داك الفيديو اللي تندير فيه الماكياج، كنت قلت لكم راه وجهي خرجوا ليا فيه الحبوب، ما عرفتش علاش. وكنت غادي نمشي قلت لكم غادي نمشي عند الديرماتو. المهم مشيت عند الديرماتو، شافني وداك الشيء، خرج ليا واحد البوماده وباش نغسل وجهي. البوماده هي هذه، دابا جوج السيمانات باش كنديرها، والصراحه لاحظت واحد الفرق زوين. ما بقاوش كينوضوا ليا الحبوب. كان هاد الجهه كلها حبوب، وهنا و لو مونطون هنا كينوض ليا، حتى جبهتي كانوا كينوض ليا فيها الحبوب. عطاني هذه بالنسبه للبنات اللي انتريسي. سميتها غوا كوتان جيل 30 غرام. هي خصني نعاود نشريها. الثمن ديالها الصراحه رخيص بزاف، دايره يمكن شي 15 فرانك. البنات اللي ساكنين في سويسرا راه غادي تلقاوها في فرنسا وفي كل شيء. قال لي نديرها نهاريه ونهار لا. حتى هي وهذاك باش كان بلاتي نوريكم باش كنغسل وجهي. دونك كيف قلت لكم خرجها لي هي هذا سميتو لوبيكسيل. هذا هو الجل نيطويون باش قال لي نغسل وجهي. اللون ديالو راه ابيض وداير بحال جبير. مثلا الا غسلت وجهي به ومسحت بفوطه كري، الفوطه تولي بيضه. ما عرفتش هو نيت كان قال لي الا غسلتي به من الاحسن انك تلبسي حوايج ولا تنشفي بشي حاجه بيضه. تنشف الوجه، هو خصيصا البنات اللي عندهم لاكني كينشف الوجه واحد التنشاف خطير. داكشي علاش ما بقاش كينوضوا ليا الحبوب، حيت البشره ديالتي دهنيه بزاف واحد الدرجه لا تتصور. دونك خرج ليا هذا حتى هو نهاريه ونهار لا، حيت خرجوا ليا الحبوب في وجهي وفي ظهري. دونك كنديرو لوجهي وكندوش كنغسل به ظهري. حتى هذه كنديرها لظهري ولوجهي. بالنسبه للبنات اللي عندهم الحبوب في الظهر رائعه. المهم قال لي نديرها مده 3 شهور ورجع عنده من دابا 3 شهور. بجوجهم الثمن ديالهم رخيص. حتى هذا يمكن شي 16 فرانك وهذه شي 15. الصراحه 30 فرانك واعرين. صافي دابا سالات لي غادي نمشي نعاود ناخذها. وهادو بالنسبه للبنات اللي ساكنين في سويسرا راه كترجعوهم لاسيغونس، راه كتغومبورسيهم. وسولتو حتى على لي تراس
انا كان جاني بوشويكه حتى درت 22 سنه عاد جاني بوشويكه. قلت لكم انا جاني بوشويكه وانا عندي 22 سنه، وجاني صعيب بزاف حيت بوشويكه ديال الكبر تيكون خطير، تيكون صعيب، وخلى ليا تقابي في وجهي بزاف. هاد الجهه كاملها ما دابا ما يبانوش ليكم جوبونس، هي غادي تبان لكم وحده. المهم هاد الجهه كامله متقبه، وصراحه كيديرونجيوني هاد التقابي. ومهم فاش كنت عنده سولته قلت ليه واش كاين شي حل لهاد لي تراس ديال بوشويكه. قال لي الصراحه ما كاينش حل نهائي 100%، ولكن كاين هذاك اللازير كيحيدهم لدرجه 70%. المهم 70% كيتحسنوا شويه، ولكن قال لي ما يمكنش نديرو دابا حيت دابا الصيف قرب، واللازير كيف كتعرفوا ما كيبغيش الشمس، ما كيبغيكش تخرجي الشمس. دونك قال لي الا بغيت نديرو ابتداء من الشتوى الجايه. دونك ان شاء الله ملي نديرو غادي نبارطاجي معكم افون ومن بعد واش فادني ولا لا. قال لي غادي يخصوك تقريبا من 5 حتى 6 ديال لي سيونس. وبالنسبه للبنات اللي ساكنين في سويسرا وبيعرفوا الثمن، هو كاين بزاف الانواع ديال اللازير، كل لازير ولاش كيصلح. هذا قال لي الثمن ديالو 200 فرانك الحصه. ومهم ابخي قال لي من حين تيقرب الشتوى الجايه ان شاء الله، المهم عاد غادي يقول لي فريمون زعما شحال خصني والثمن. قال لي يمكن زعما نقص ليك نتصايب معاك. صافي هذا ما كان. دابا قربت نسالي، بقى لي ندير غير الماسكارا وصافي. المهم انا دابا وصلت سونتر كوميرسيال هنا فين دايره رونديفو مع البنت، حيت كاينين لي ريستو الفوق كنشربوا كافي ولا ناكلوا ولا شي حاجه. جابوا الحويجات ديال الصيف. شتي هادشي زوين ديال الدراري الصغار اللي عنده وليدات. شوفوا هذا شحال سو كيوت. شوفوا هذا فنون. انا الصراحه الحوايج ديال مانور كيعجبوني، سي لا كاليتي سوبيريور، ولكن واعرين. هادي بلاصه ديال الدراري الصغار. شوفوا هاد الشنطات زوينين دايرين فيهم موان 30%، كانت 150 ريال.
هادو زوينين، داير لهم ناقص 50%. مع النويزات ديالو فاهمين. هادو البخي ديالهم 60، غادي يبقاو ب30 والله واعر. بيبدلو ما نديرين هادشي ب50 ناقص 50%. شفتو شحال زوينين هما لي بيس ديالهم. انا الصراحه شوفوا هادي شحال واعره. هادي الثمن ديالها 159، ولكن نقص في 50% غتبقى ب 75. زوينه هي والشويط ديالها. صراحه عندهم داكشي زوين. هذا عاوتاني دابا عاوتاني العراسات العروسات اللي بغاو يتزوجوا ها هو هذاك ديالهم. كاين عاوتاني هذوك الغوز الصراحه انا عجبوني. التوب ديالهم واعر وبرد. هذا هو اللي عندي زوين رائع. الثمن ديالو 17 فرنك. كاين فيه بزاف ديال اللوانات. زوين هايلايت شويه صغير. هاد لي مارك ليكيد سويت واعرين. عندي هاد اللويين زوينين. حتى هادو لانجغي عندي تا هما زوينين. هادو بلو مات وهادو شويه كيبقاو هيدراتون الفم، وهادو مات بزاف. صراحه نيكس كاع لي روج على ليفر ديالهم لا مات ولا الاخرين حتى لي غلوس كلهم زوينين. لي باليت ديالهم انا بعدا كننصحكم بهم. جربتهم زوينه، لا بيغمونطاسيون ديالهم زوينه، وحتى الثمن ديالهم مناسب. شوفوا هذه كي دايره. هادو اللوينات ديال الصيف. هادو لوينات نيود زوينين. هادي حتى هي ديال الصيف فيها لي كولور بزاف. هادي الثمن ديالها 25 فرنك. هادي هما الاخرين. هادو لي غليتر تا هما زوينين. انا عندي هادي حتى هي زوين. الالوان ديالها ترابيين. هاي صاحبتي اللي قلت لكم. قال لي والسلام.
هذه البنت كانت متتبعه ديالي في اليوتيوب، هي ساكنه في فرنسا، هي جات عندي تشوفها. كي دايره؟ صافا تعجبوك الفيديوهات ديالي؟ نموت على الفيديوهات ديالك وكنتمنى لك التوفيق. شكرا بزاف حبيبه. المهم حنا دابا جالسين هكا شربنا قهوه، جالسين تنتحدثوا تنهضروا، تعاود ليا ما نعاود ليها، ومن بعد جوبونس غادي نمشيو نجيبو واحد الدويره وانتم معنا. غنشوف لك البدر، نشوف جوك واعرين زوينين. نو باين شويه نو، ها باين شويه نو، شي شويه. قيسي شي وحده اخرى نشوف. هادو زوينين. ما هادو ملبوسين بزاف، افياتور. شوفي فيها. Ouais, ouais, magnifique. Non, jamais, franchement. ويلي هادوك صغيرين بزاف، مي والله زوينين، والله زوينين. سي ستيلي. وي كلاس. تلبسو هكا. نو خصك تكوني ستيلي الا بغيتي تلبسيها. وي حتى هادوك الغوزيين، شتي هادوك الغوزيين. وي هادوك واعرين واعرين هادوك. شحال البري ديالهم؟ لا نونط صافا.